ازياء معنا ايضا. هذه شنو؟ الملحفه؟ ملحفه شاوي. ملحفه شاويه، شوية. نشوفوا باللون الباستيل. واش اضافوا لها جديد الملحفه الشاويه؟ هذه راهي 4 pièces. تفضلي، تقدري تروحي توري للمشاهدين. تفضل، هذه راهي 4 pièces، راهي moderne. عندنا هنا بونطالون. بالسروال. بالسروال ايه، pantalon و corset. وعندنا la jupe ديالو. La jupe ديالو. يعني السروال تزيدي فوقه jupe. نزيدو فوقه هذه la jupe. ومن بعد نحطوا الردة تاعنا. OK. وعندنا ثاني هذا القفطان درتيه بال brocart. بال brocart. brocart هذاك ياخذ فوق. تفضلي. صحيح، هنا هذه اللمسة. عندنا من تحت القطيفه تاع الكراكو bien sûr باش تكون شوية واقف. شويه. والبروكا، يعني brocart le choix تاعهم، كل وحده واش تحب. هي هذه مولاتو، ما كذبش عليك، انا اللي اقترحت عليها الموديل وعجبها. نظن تكون عويتقه، يعني jeune fille ولا simple. ايه، تحب simple، ما تحبش بزاف. صح، vraiment جاها شباب. لا شباب، ما شاء الله. جاها شباب.